معود؟ ها، ايش قاعد يصير يومكم انتم يا معود؟ صدق كذي بدل لاعب؟ خراب. تعال خلي حضرك افضل صانع محتوى وخليها ترعد وتبرق. تحية لك كابتننا بطلنا ريبر، ان شاء الله نشوفك باحسن مراتب والتوفيق الدائم. اسد، هدي هدي، هديها شوي، هديها شوي. شوفني باحسن مراتب، ليش احسن مراتب؟ مفوض اني؟ منتسب؟ كابتننا وبطلنا اخوي، ادري قاعد انشر لك محتوى جيم، ماني حديد او علي الصريفي. اني افضل صانع محتوى، على كيفك على كيفك، بس هديها شوي. مع احترامي لك طبعا حبيبي الغالي، اشكر كلامك. عماله وكفر. اخوي عنده حبيبه ويشك بيها، واني ما احب هاي السوالف، شنو تنصحني اسوي؟ يا معودين يا شباب، يا ترى مو الخطاب ام علي اني، يا ما فجأة شو قمتوا تشكوا لي مشاكل؟ بعدين اخوك عنده حبيبه يشك بيك، انت شكو؟ اخذ حضور، استمر، ما حد وياك، كنا عليك. يا بشتري من باب الشارجي ترى، لا page ولا توصيلي من الصين وعود مشهور الله جيبه، ما عندي. باب الشارجي اروح استنقري القنيع هذا والبسه، اصور لكم بيه فيديوهات page. شنو كان هدفه قبل لا تدرك الدراسة؟ والله يعني قبل لا ادرك الدراسة كان هدفي انه ادرك الدراسة. حلو هذا السؤال، تعجبني اسئلة. اذا كانت حياتك عبارة عن قصة، شنو راح يكون اسم هذه القصة؟ والله يعني اسميها الرجل الشجاع الذي قرر ان يواجه الحياة، لكن الحياة كان لها رأي ثاني ولزمته وصلخته بالنار. فقر شروقي، خليت العراق إلك ولأمثالك، وجهتي الجديدة هي دبي اللي تحلم توصل لها يا شروقي. والله يعني اتمنى لك كل التوفيق ان شاء الله يعني بوجهتك الجديدة هاي. بس شوف، لما راح توصل دبي راح تشوف اكو برج طويل اسمه برج خليفة، اول ما تشوفه اقعد عليه. شنو اكثر برنامج تحبه وشنو اكثر نوع بشر تفضلهم؟ ما احب اي احد، ما افضل ولا اي نوع، ما احب. رجال انعزالي انطواء، يعني هاي غرفتي اقعد بيها، هاي كلش كلش. اذا اضوج، اذا امل، شغل دراجتي، الساعة 2 بالليل، 3 بالليل، اروح على الجسر مال ابو غريب، اخذ لي فرة فرتين وارجع، طفي الدراجة وانام، شوف لي فيلم، ما اعرف شنو. ما احب اي بشر. اكثر برنامج احبه، ما احب كل البرامج. رجال موجود بالميديا لان قاعد انشر محتوى والميديا تعطيني فلوس بس. اخوي يخون بحبيبته وحبيبة صديقتي تخون.